الو. الو. الو، اهلا. اهلين سيمور، كيفك؟ اهلا وسهلا، كيفك؟ شلونك؟ الحمد لله. معك دالين من اهلا تونس. وسهلا، جيش سيموري. اهلا، منور اليوم، منور الشاشة. الله يخليك. صوتك آمين. الحلو اللي ديما تمتعنا به. شكرا شكرا، وشكرا على المتابعة وتحياتي لك. طبعا شكرا اكيد على نتابعوك الاتصال. من حبنا الك، يعني نتابعوك دايما. شكرا جزيلا. شلونك انت؟ هاي بالعراقيه. تونسية. والله هي. بخير الحمد تونسية؟ لله. إيه. نقدم لك تحية من الجيش السيموري. الله يخليك. قالوا لي نبلغوك التحية. تحياتي برشا برشا لكم. وخاصة داليا المصرية. بالتونسي. تحياتي برشا برشا برشا. وفرحنا بزيارتك لما جيت المهرجان قرطاج. قرطاج وغنيت مع صابر رباعي، فرحنا بيك برشا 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 برشا. الله يخليك. وتحية الجمهور التونسي ليك هي دليل على حبنا ليك الله يخليك. وإعجابنا بصوتك. تسلمي. ونتمنى لو تكرر الزيارة مرة ثانية. اكيد اكيد، لا لابد منها، يعني راح اكرر الزيارة. عن جد عن جد نحبوك برشا برشا الله برشا في يخليك. تونس. وأنا هالمرة يقدم أحبكم حفلة، برشا. المفروض يقدم حفلة هالمرة بقرطاج. ان مو شاء الله. بعيد. ان شاء الله لازم اكيد أقدم اكيد لكم حفلة. نتمنى، وخاصة فرحنا برشا، وانا فرحت خصيصا الله انه راح يتعامل مع الاستاذ الكبير نصير شمة. إن شاء الله. اكيد نحبه برشا في تونس، وقدم يخليك. برشا حفلات الاستاذ نصير شمة في تونس، وان شاء الله اكيد انا متيقنه انه راح يكون عمل رائع. ان شاء الله، ويشرفني طبعا اكيد ازور تونس الحبيبة، تونس الخضراء. أكيد. وهذا الشعب العظيم، هذا الشعب الرائع اكيد اللي رحب به احنا هناك طبعاً. معروفين ذواقين للفن يعني. أكيد شعب وما تونسي نتقبل ذواق اي جداً. فنان بسهولة، يعني تقبلناك لانه صوتك يفرض روحه بصراحة. الله يخليك. صوتك هذا من واخلاقك ذوقك، تسلمي لي. وتواضعك وتواصلك مع ال fans، شكراً. يعني اكبر دليل. شكرا شكرا جزيلا. بصراحة. تسلمي لي، تسلمي شكرا لي. جزيلا. تحياتي وشكرا إلك. كثير للاستاذه رقيه انها دائما تدعم في المواهب الشابة بصراحة، يعني وهذا من الاعلاميين القلائل اللي يسووا شيء زي هذا، نشكرها شكر الها خاص من تونس. تسلمي. شكرا شكرا لك داليا، وشكرا اتصالك. احنا أسعدتني لا بالاتصال. لا شكر على واجب، هذا واجبنا يعني. شكراً. ونحن يعني وعدناك وانت وعدتنا ان يعني رح ندعمك للاخر ان شاء الله الله. يخليك، يشرفني. وما نطمن الا لما تكون يعني فنان عربي كبير كثير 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 زي ناظم الغزالي وكاظم وسعدون جابر وكل الله شيء. يخليك، هاي المحبة احطها على راسي. شكرا شرف جزيلا لي. على لا هذا لا تسلموا. الي طلب صغير لو تغني ولو مقطع صغير من اغنية تونسية يعني حافظها، او تونسية؟ لو انت أغنية يعني تونسية. يعني بس محافظ اي مقطع من اغنية تونسية، اتمنى لو تغني إن شاء مقطع الله. صغير منه اختلفنا. سهلة إن شاء الله، اختلفنا بس تقريباً. ناخذ اتصال. شكرا جزيلا على هالمداخلة اللطيفة. الو سيمون. الو، اليوم اني المذيع. اي okay يلا. ألو. خليني شوي ارتاح. الو، راح. الو سيمور، شلونك؟ راح ألو، مرحبا. يعني حلو هذا الدعم من ايضا من الجمهور العربي الحمد لله، لك. يعني إيه، هذول الحمد لله. حبايبي يعني اعتز بيهم وافتخر بيهم يعني. الحمد صراحة. لله الحمد لله. واحنا هنا ايضا في الظهيرة ندعم كل المواهب. صارنا 5 بارك الله سنين، فيكم. صارنا 5 سنين برنامجنا عراقي عراقي، وندعم الكل في كل مجال. عاشت إيدك. ودائما اقولها انه ظهيره يذهب لمن يستحقه، الابناء بلدنا، بنات بلدنا، واللي ندعمهم بدون حدود وبدون اي مصلحة غير انه حبنا لعراقيتنا. ألو. عندنا الو. نغني تونسي، لو تغني تونسي يلا. شنو؟ يلا، خلينا يلا. نغني وبعدين ناخذ اتصالات حتى. اكو اغنية للاستاذ صابر الرباعي. اي واحدة. انا احبها جدا. اي واحدة. تونسية. تونسية. اسمها الغربة. كل الغربة. كل اليوم غرباء وبعدين. يعني حابها جدا هاي الاغنية، يعني اللهجة التونسية بيها. انت ومو مستغرب، انت عشت الغربة لفترة. اي والله، كنا عايشين 11 سنة الغربة. عايش غربة. يعني نحاول نشوف بغداد باسرع وقت بهالفترة. ان شاء الله بغداد تسكننا. اكيد. صحيح؟ بغداد امنا كلنا. بالغربة عانيت ليالي وحداني في بر بعيد، خايف لو نحكي ما جرالي يمي ما الأحزان تزيد. الغربة عانيت ليالي وحداني في بر بعيد، خايف لو نحكي ما جرالي يمي ما الاحزان تزيد. يعني مقطع صغير قلنا نسوي. شكرا.